وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون مناقيش الزعتر بالجبنة. وصفة المناقيش اليوم هي رح تكون من الوصفات جدا مميزة، وإن شاء الله رح نعملها بعجينة. طبعا هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات، عجينة قطنية رائعة. بتمنى كثير إنه الوصفة تعجبكم، تابعوها وتعالي شوف طريقة العمل. رح نحتاج هون في البداية كاس ونص من المي. عنا هون المي لازم تكون دافية عشان تفاعل الخميرة. ورح نحتاج نص كاسة من الزيت النباتي، ورح نحتاج كمان هون معلقة ونص من السكر. السكر هون بنحطه مع العجينة عشان تفاعل الخميرة. رح نحتاج كمان هون معلقة ونص من الخميرة. عندي هون معلقة الخميرة لازم تكون ممسوحة. رح استخدم هون حليب البودرة، حطيت 4 ملاعق كبار. مش متوفر عندكم ممكن تستبدلوا كاس المي الدافية بكاس من الحليب السائل الدافي. رح احط هون كاس من الطحين. باستخدام المشبك بخفقهم كثير منيح مع بعض حتى يذوب عندي الطحين. أول ما أشوف عندي هون الطحين ذاب بغطي الصحن، بترك الخميرة من 10 دقائق لربع ساعة حتى تفور. بأيام الشتوية بنزيد المدة شوي حتى تفور معنا الخميرة. هيك عندي الخميرة بعد ما تركتها. هلا هون رح أنزل الطحين. رح نحتاج 3 كاسات ونص. بيكون عندي مجموع كاسات الطحين اللي أنا استخدمتها هون 4 كاسات ونص. طبعا النص الكاس بتحطوه حسب حاجة العجينة. رح أحط هون كمان معلقة صغيرة من الملح، بالإضافة إلى معلقة صغيرة من البيكنج باودر. باستخدام مضرب العجن بعجنها. طبعا في البداية بيكون عندي على سرعة واطية، بعديها بعلي السرعة. نستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. رح أحكي بالنسبة للعجينة ما تشدوها كثير بالطحين وما تخلوها تكون معكم كمان رخوة. رح أورجيكم قوام العجين، قوام متماسك وبنفس الوقت بيكون معي طري. برجع هون بعجنها شوي في ايدي. طبعا هون انا دهنت ايدي بكمية بسيطة من الزيت النباتي، ودهنت الصحن كمان هون بكمية من الزيت النباتي. بلم العجينة، بنزلها بالصحن، بغطيها، بتركها من ساعة لساعة ونص حتى تفور معنا. بأيام الشتوية زيدوا المدة شوي حتى تتأكدوا إنه العجينة فارت معكم. بهاي الفترة هون رح أحضر للحشوة. زي ما حكيت لكم رح نعمل مناقيش الزعتر. استخدمت الزعتر البلدي. إن شاء الله رح أحط لكم رابط تحضيره بصندوق الوصف. نزلت فوقيه زيت الزيتون. الكمية أكيد هي كمية تقديرية. أنا هون حطيت نص كاس من الزعتر وحطيت عليهم تقريبا معلقتين من زيت الزيتون. بالنسبة للجبنة هون أنا استخدمت نوعين من الجبنة، جبنة الموزاريلا وجبنة القشقوان، وأنتم ممكن تستخدموا الأنواع اللي بدكم إياها. هيك عندي العجينة طبعا بعد ما تركتها ترتاح مدة ساعة ونص. ما شاء الله العجينة جدا ناعمة. طبعا هون رح أرجع أعجنها شوي ورح أطلع الهواء منها. زي ما حكيت لكم هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. بعد ما ألمها وأشكلها على شكل كرة بتركها ترتاح تقريبا مدة 5 دقائق وبعديها بقطعها. بالنسبة للتقطيع هون طبعا قطعتها على شكل كرات. عدد الكرات اللي قطعتها هون هي 14 كرة. طبعا عدد الكرات حسب الحجم اللي انتم بدكم اياه. ممكن تقطعوها حد 16 كرة اذا بدكم الحجم يكون معكم شوي صغير. رح احكي ملاحظة بالنسبة للتقطيع، الافضل التقطيع يكون معكم زوجي، يعني يا 14 يا 16، لانه رح نحط كل قطعتين مع بعض. بعد ما نخلص هون تقطيع العجين برجع بغطيهم، بتركهم يرتاحوا تقريبا مدة ربع ساعة وبشتغل فيهم. طريقة الشغل هون كثير بسيطة. رح أحط هون كمية بسيطة من الطحين، وباستخدام المرق هون رح أفرد كل قطعة عجين، وحاولوا تفردوها كثير منيح، يعني تكون معكم رفيعة، لأن هون رح نحط قطعتين مع بعض. رح أحط هون كمية منيحة من الجبنة. حاولوا إنه الجبنة هون ما تيجي معكم على الأطراف. ورجعت هون رقيت واحدة ثانية وبسكر عليها بهاي الطريقة. بتحاولوا هون تحطوا الطرف على الطرف، اكبسوها كثير منيح، وبعدين هون رح أسكر الأطراف بهاي الطريقة. طبعا طريقة التسكير هاي بتضمن إنه المناقيش ما تفتح معكم أثناء الخبز. باستخدام الشوكة هون رح أعمل ثقوب في العجينة حتى نطلع الهواء الزايد منها. بهيك عندي صارت جاهزة. هلا هون على طول بشيلها بحطها على صينية. طبعا الصينية عندنا هون مفروشة ورق زبدة، مش متوفر عندكم ادهن الصينية بكمية بسيطة من الزيت النباتي. رح أشتغل هون كل الكمية بنفس الطريقة.
زي ما حكيت لكم أنا هون قطعت عندي 14 كرة، عملت 7 حبات. أهم شي عنا الأطراف لازم تسكروها كثير منيح، تطلعوا الهواء الزايد من العجين، وبعديها تسكروها بهذا الشكل. أنا هون اشتغلت طبعا كل الحبات رتبتهم على الصواني، وبعديها دخلتهم الفرن. طبعا هون قبل ما أدخلهم الفرن راح أحط الزعتر. بتحركوا الزعتر شوي قبل ما تنزلوه فوق العجين، بتحطوا كمية منيحة. هيك عندي الصواني صارت جاهزة. هلا هون رح أدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا فرن ساخن على درجة حرارة 200، الرف الوسط. طريقة الخبز عنا هون شغلت الفرن من تحت، أبدا ما شغلت الشواية حتى تحمر معي العجين كثير منيح من تحت، يعني أخذ معي اللون الذهبي. المدة طبعا من فرن لفرن بيفرق، بس انتو شوفوا المعجنات معكم من تحت، إذا أخذت اللون الذهبي على طول بتطلعوها. ما شاء الله ريحة المناقيش في البيت جدا شهية. هيك عندي أول ما طلعتهم على طول هون غطيتهم بقطعة قماش تقريبا مدة 10 دقائق، وبعديها قدمتهم. طعم المناقيش بهاي الطريقة مع الجبنة جدا شهي، يعني جنبهم كاسة شاي، أجواء شتوية جدا جميلة. رح أحكي بالنسبة للمناقيش إذا حبيتوا تعملوها كلها جبنة أكيد ممكن. بالنسبة كمان هون لطريقة التقديم، أنا قطعتها باستخدام قطعة البيتزا. بهاي الطريقة بتعمل عندكم كمية كثير منيحة. وصفة جدا سهلة وبسيطة وطعمها جدا شهي. بتمنى كثير إنها تعجبكم، جربوها وأعطوني رأيكم فيها. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.